السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم معكم سعود وفي فيديو جديد. اليوم بنجرب ماب مرة تحبونه. الحين ندوره إن شاء الله يكون موجود. ايوه هذا الماب فكرته مابات متنوعة والله حلو اخوي. ان شاء الله بالمقطع الجاي ان شاء الله راح انزله معي. الزبدة يعني بروح انزله معي فيديو ان شاء الله. بس لا تحرمونا من دعمكم، ولا تنسون زر اللايك. هذا يحفزني عشان يحفزني مرة كذا، انتم عارفين. الحين قاعد اتحمل. هو يتأخر بالتحميل. النت مرة عندي ضعيف مرة. شوفوا كيف ما بخش مرة ثانية. أنا مرة سامحوني عشان السحبة حقتي، كنت مريضة شوية مرة شوية وبعدين الحمد لله شفيت 100% إن شاء الله. لو تبغوني هذا ألعب بحسابي الثاني، عندي أنا حساب اللي قاعد استخدم اليوتيوب، حساب ثاني قديم مرة من قبل 2019. متأخر. إذا كنتم تبغون حساب يوسف هذا هو. اوكي يلا. ايوه هذا الموقع. ان شاء الله ننزل يوميا. انا بقطع لين قبل ما يتحمل. يلا تحمل. الله وقت طول شوي. شوف هذول واقفين والله لا بلانا بس. كذا ايش فيه برجول. تنظم طريقة شو اسمه، تبون تغير ذا الماب تخش بوت برو ترجع بس هو يتغير من لحاله. دقيقة. خش بوت برو عليه ساعة. خش بقطع لين قبل ما يخششنا ذا الكلب. بعد سنة خششنا.
غششنا. لا خسرت. بس أقول هذه لا تنسون الزر هذا بس ضغطة مجانية مو بفلوس. تدفع مليون عشان يبقى غلط. بس ضغطة الزر بس يجيك شعار والجرس خلي كذا خلي للكل بس. اوف تحت. يا توصل لايك والاشتراك. يلا سلام.